من أجلك عشنا يا وطني، نفدي بالروح أراضينا. قد كنا أمس عمالقة، في الحرب نذل أعادينا. وإن اليوم عمالقة، في السلم حماة مبادينا. من أجلك من أجلك يا وطني، أبطالا كنا لا نرضى غير الأمجاد تحيينا. نسهو بالماضي في ثقة، والحاضر يعلو ماضينا. فجرنا الثورة من أزل، سجل يا دهر معالينا. والنصر الأكبر كان لنا، مجدا من صنع أيادينا. من أجلك من أجلك يا وطني. جيش التحرير إذا بسم الله الرحمن الرحيم. مقدم رحيب وهدى محمد، مزيود 1969 في عمري 53 سنة.
رياضي النخبه، رياضي الهاوي، ولايه بنديه، ولايه بنديه. نقول لكم صحه عيدكم، وكل عام وانتم بخير، وتحيه الجزائر، وربي يرحم الشهداء والله يحنن القلوب، والسلام عليكم. السلام عليكم، سعيدكم كل عام وانتم بخير. شي بيخدم عارفين صموتي زي سمعتي جوان التاوية ستوتي راني تحت المدرب القديم وهذا محمد، وان شاء الله نوصلوا بها ورانا حابين ان شاء الله. ربي يحفظكم. نشكر عمال مركب الرياضي امام نياس، فئة ذوي الاحتياجات الخاصة، شعب الجزائري وشعب المديه في القلب.